عليكم عسلامة، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. Toujours قادة نور من وهران معكم. عندي message صغير للجماعات اللي كان جماعة الشيشوار، جماعة الجال، الفيزو، اللي كانوا يقولوا مدنية ماشي عسكرية. يا جماعة المدنية ماشي عسكرية، هود الحدود تاع ليبيا رانا مسحقينكم. العسكر راه مسحقكم في الحدود تاع ليبيا باش تدافعوا علينا. يا المدنية ماشي عسكرية، هود الحدود دروك راهي alerte. هود الحدود دو معاكم الشيشوار ودو معاكم الجال ودو معاكم الزيت، باش كي يدخل ليبي ولا يدخل واحد اخر قيس له الزيت، قيس له الزيت باش يطيح. والله ما تحشموا، والله العظيم ما تحشموا. روح ليبيا دروك يا مدنية ماشي عسكرية، ما تحشمش. La police دافع عليك وتتعايرها، l'armée دافع عليك وتتعايرها. هيا هود الحدود تاع ليبيا. هذا message ليكم نتوما يا خاوتي يا خواتاتي، partagez باش يلحق لجماعة الجال وجماعه الشامبوان وجماعه الشيشوار، مدنية ماشي عسكرية، باش يهود الحدود يحاربوا يدافعوا علينا جياع. ولا عجبكم الفيديو ديروا partage. بارك الله فيكم.